السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشارك معكم اجواء من امتحانات ديال الجامعة، يعني بجامعة الحسن الاول بمدينة سطات. بلا ما نطول عليكم خليكم تعيشوا معايا هاد الاجواء. قلبو صافي وما كيعمرش قلبو بالحساب ولا بشي حاجة، كتيسر ليه parce que الواحد من تيكون خايب كتسدو ليه، واخا كينجح مرة جوج ولا كتروح البلايصه فيه. الواحد من تيكون قلبو صافي والنية. وصلت دابا يعني للجامعة، ما بقاو والو على انطلاق الامتحانات، يعني كاين اللي دوز الصباح وكاين اللي يلاه غادي يدوز، ونخليكم تشوفوا الاجواء ديال الطلبة مع الامتحانات. واليوم حاولت يعني هو يكون ضيف حلقة هنا في la fac، يعني شي كلمة الناس ديال السطات اللي دوزنا راه بخير، يعني هو باقي فيه الحال، يعني كيشوف ما بقى ما يعجب في الدنيا. قال لك يعني كاين الغلاء وكاين شحال وكاين، يعني من حقك تقول اي حاجة. الله يفرجها، الله يفرجها. هو قال لكم الله يفرجها هادشي. ربي يفرجها. ان شاء الله يكون خير. وانا ما بقى كنجي la fac يعني مرة مرة على بحال قبل ما هاد الناس، ونشوف طلبه زوينين وهادشي اللي كاين. يعني حتى الجامعة ما بقاتش كي كانت يعني في السنوات السابقة، وكنتمناو يعني المستوى يعني ديال الطلبة يتحسن يعني في قادم يعني السنوات. يعني تقريبا الظاهرة هذه تقريبا شي الوحدة هذه كما كتشوفوا، يعني الطلبة كاين اللي ساهله يعني وكاين اللي مازال كيدوز وغيبقى تدواز حتى 4 العشية. مسالي دابا الاجواء ديال الامتحانات، يعني انا غادي في الطريق يعني نجيبوا واحد الجولة. طلبه كما قلت لكم هانتوما يعني الدنيا كاين اللي دوز الصباح يعني، وكاين اللي غيدوز يعني مع ديك الجوج، وكاين اللي مدوز يعني 3 حتى لديك 6 العشية، يعني كيبقاو يدوزو groupات. يعني طلبه كاين اللي دوز مزيانه الصباح وكاين اللي شوية ال moral ما كانش، ولو انه خدم يعني ما كيعرفش راسو واش دار داكشي صحيح 100% ولا غير كما كنقولوا مقمر على الله داكشي اللي كاين. وان شاء الله غنحطوا الاجوبة من بعد، يعني دابا ما نبداوش في التصحيح ديال الامتحانات ديال اليوم بالحكم يعني الطلبة باقي تابعهم يعني غدا وبعد غدا وكاين الاسبوع الماضي، يعني غنقدروا حتى يعني تيساليو يعني الامتحانات باش كلشي يكون مرتاح ان شاء الله، كلشي validé في ال normal. هذا هو l'essentiel عندنا. احنا دابا في جنبات يعني الجامعة، حنا ندوزو بالحي الجامعي ونمشيو ندوزو على l'FST ولا ENCG. يعني الاجواء طلبه كلشي مدوز اليوم. هذه هي الاجواء اليوم اللي كانت بالجامعة، يعني حنا مازال دابا غادي من حدا l'FST وغندوزو على l'ENCG. ها هي الاجواء يعني من الجامعة، يعني حنا دابا حدا l'ENCG. ها هي طالعه ديال l'ENCG، يعني الاجواء زوينة. غاديين قرب من حنا حدا l'ENCG دابا. احنا دابا في الهبطه ديال l'ENCG، هاي كما كتشوفوا هي ورايا. يعني هذه هي جامعة الحسن الأول بمدينة سطات. يعني الأجواء ديال الطلبة، الامتحانات كيفاش، اللي كنسولو كيقول لي شوية، كاين اللي كيقول لي يعني أغلبية واخا يكون صوب غادي يقول لك راني صوبت، يعني باش كيقول لك ما تضربنيش بالعين حفاظا على يعني المفاجأة إلى آخره. كيكون كاين اللي ما مراجعش كيبغي يخلق المفاجأة، وحنا الحمد لله داكشي اللي قدرنا عليه راه تعاوننا مع الطلبة. يعني كما كنقول لك غير كياخذ ما كيعطيش، هذاك مع الوقت ما كيساهلش عليه الله، يعني ولو تشوفوا نجح في هذا الوقت. احنا دابا في الهبطه ديال l'ENCG، هاي كما كتشوفوا هي ورايا. يعني هذه هي جامعة الحسن الأول بمدينة سطات. يعني الاجواء ديال الطلبه، الامتحانات كيفاش. اللي كنسولو كيقول لي شويه، كاين اللي كيقول لي يعني اغلبية واخا يكون صوب غاديش يقول لك راني صوبت، يعني باش كيقول لك ما تضربنيش بالعين حفاظا على يعني المفاجاة الى اخره. كيكون كاين اللي ما مراجعش كيبغي يخلق المفاجاه، وحنا الحمد لله داكشي اللي قدرنا عليه راه تعاوننا مع الطلبه. حنا غاديين دابا، يعني ها هي اصحاب auto-stop هنايا، غنشوفوا واش كاين شي واحد auto-stop. يعني ها هي الدنيا خاوية هنا، ما كاين حتى شي واحد auto-stop. يعني اغلبية كاين اللي يدوز الصباح، كاين اللي هذه هي الاجواء من جامعه الحسن الاول بمدينة سطات. يعني الامتحان داز النهار الاول يعني في اجواء رائعة، يعني كاين اللي صوب مزيان، كاين اللي ما صوبش، يعني كل خلاه في يد الله. ونتمنوا ان شاء الله يدوزوا نهار غدا زوين. واللي عجبو الفيديو كيف ديما ما ينساش الاشتراك في القناة كدعم من اجل المواصلة، فعلوا الجرس باش يوصلوكم فيديوهات جداد. بلا ما نطول عليكم نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. ان شاء الله.